ازاي تشوط الكوره بقوه؟ اول حاجه لازم تبقى عارفها هي انك لازم تشوط كتير. انا ممكن اقعد اقول لك لازم تضرب الكوره بحته معينه في بطن رجلك وتجري بسرعه قبلها، الكلام الجميل ده اللي كل اليوتيوبرز بيقولوه، لكن الحقيقه هي انك عشان تشوط الكوره بقوه لازم تشوط كتير وتتمرن على مهاره الشوط زيها زي اي مهاره غيرها. مع الوقت هتتحسن فيها، لكن خليني اقول لك على 3 تمارين في البيت هيساعدوك تشوط بقوه. في المرتبه الثالثه هيجي تمرين السنجل ليج دمبل سكوات، وهنا انت هتمسك وزن 10 كيلو مثلا وترفع رجلك الثانيه على حاجه عاليه زي دكه مثلا. تاني حاجه هي انك لو واقف على رجلك اليمين فانت هتمسك الوزن بايدك الشمال. تالت حاجه هي انك هتنزل تعمل عده سكوات بس وانت طالع هتزق الدمبل لفوق ناحيه كتفك اليمين بالشكل ده. تعمل التمرين ده 3 مرات في 10 لكل رجل. في المرتبه الثانيه هيجي تمرين الريزيستنس باند وهيبقى بالشكل ده. اول حاجه هي انك تلبس الريزيستنس باند في رجلك وتطلع رجلك الشمال خطوه لقدام. تاني حاجه عايزك تعرفها هي انك لازم تفضل تاني رجلك الشمال تانيه صغيره. تالت حاجه هي انك هتشوط برجلك اليمين وتثبت ثانيه في اخر الحركه بالشكل ده. هنعمل التمرين ده 3 مرات في 5 عدات لكل رجل، وما تنساش ان التمارين دي هتساعدك تشوط بقوه في الملعب، لكن زي ما قلت لك لازم تشوط كتير عشان تقدر تتحسن. في المرتبه الاولى هيجي تمرين الستار فيش كرانش. ده تمرين بطن وقطنيه، لان حركه الشوط عامه بتبدا من عضلات الكور اللي هي بطنك وعضلات القطنيه. اول خطوه هي انك هتنام على ظهرك على حاجه طريه. تاني خطوه هي انك هترفع ايدك ورجلك من على الارض كانك عامل شكل نجمه. تالت خطوه هي انك هتطلع بجسمك لفوق وتميل ناحيه رجلك اليمين مره وناحيه رجلك الشمال مره بالشكل ده. التمرين ده هتعمله 30 ثانيه 3 مرات وما تريحش اكتر من 15 ثانيه بين المجاميع. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده. لو انت حابب تطور نفسك في كرة القدم في البيت ومن غير كوتش وتتمرن زي الاجانب، انزل اعمل سبسكرايب وانا هقول لك على احسن التمارين اللي الناس بتعملها بره عشان تحسن مستواك. سلام عليكم.